خدامين تاع البلدية la commune، انا نخدموا طريق ستاد، طريق ستاد عند سيد الزين، يعيطوا لها سيد الزين، طريق بازار، طريق بازار وطريق la chaumière، ها قابل ال supérette. هاو الكاميو، انا نصيبو في الكتابة تاع القران كل نهار وين نصيبو، خطره في la gare، خطره الناس راهي ترمي الكتابات تاع حسبي الله ونعم الوكيل. خدامين راهم يصيبوا في الكتابات تاع القران. ها هادو وريه، افتح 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 جديد. ها كتابة تاع قران في الزبل يا خوتي، ها في la poubelle، في la poubelle، لا sachet لا. لا حول ولا قوة. ها كانوا نقولوا بالك غلط دارهم في sachet كحل وغلق عليهم، صبناهم هكا على داخل كتابات تاع قران. استغفر الله واتوب اليك وخلاص، حسبي الله ونعم الوكيل. حسبي الله ونعم الوكيل. خوتنا السلام عليكم يا خوتي، والله العظيم ما نزيد عليكم، جاي نرمي الزبل لداخل المزبله، عجبتني sachet زرقاء، عجبتني sachet، حبيت نديها، جبتها وجبتها يا خوتي. واش يكون هنايا داخل يرحم والديكم؟ والله العظيم ما نزيد عليكم، النهار اللي مسيتها بيدي قلبي قريب حبس، قلبي قريب حبس، باللي عرفت باللي كاين كتاب، كاين كتاب لداخل. واش من الكتاب مانيش عارف. جبته، فتحت ال sachet، رميت يدي لداخل. شوفوا يا خوتي واش راني لقيت، لا اله الا الله محمد رسول الله، الله اكبر الله اكبر. والله العظيم يا خوتي غير كيما راكم تشوفوا، لا حول ولا قوة الا بالله. كلام الله الواحد الديان جل جلاله، شوفوا بيتاكدوا جل جلاله اللي خلقنا من تراب. شوفوا واش راني لقيت يا خوتي، شوفوا واش راني لقيت، شوفوا واش راني لقيت، كلام الله. شوفوا مصحف شريف، والله غير تمسوا مخدوم، مخدوم بالقطيفه. شوفوا شوفوا، لا اله الا الله محمد رسول الله. مصاحف كاملة، مصاحف كاملة. مصحف كامل، ها مصحف كامل. هذو كانوا في مفرغة قلال.